أنا وبنت عمي بنت عمي، ولا نحن ورايحين قدامنا ابن عمي، ولا اقتحم الجيش حاصرونا. هي قريبة لتطلع، ما انفجرت، ما انفجرت. هي صاروخ، لا قذيفة دبابة، بس ما انفجرت. هلا هون نحن عنا بالجبهة عن سيف الدولة. إيه بقى هون هاي بيوت، يعني في بيوت انتركت من سنة. باركين نحن هون أنا وأمي وخواتي. إيه هون مركز الجيش وهي جنبنا مباشر. السواتر بتعمي مشان القناصين قطعوا ما يضربوا. تلاقي هذا كان كامش النت وعم يمشي، دخل على منطقة قناص من دون ما يعرف، وهو ما هو لسه ما ماشي عن وضربه. قلبي متحطم. هي عيشة؟ لا ما هي عيشة. البشر صار حقهم رخيص، صار حقهم دولار. وشعوري مثل ما تم عندي شعور أنا. خاف من الأحلام. أنا هيك عم بطلع عم بتمشى ببيت، بعدين بيجي بيوقف هيك قناصين بيتحولوا قدامي. بعدين بيقوصوني، واحد بيقوصني هون، واحد بيقوصني هون، واحد بيقوصني هون، واحد بيقوصني هون. عنا حدا حيو ما عنا حدا. أنا بدي ينبسطوا إخواتي، أحس بروح الأطفال، بروح اللعب. هو الأمر ضل بالبيت وما يقوم حدا يتصاوب. الأولاد كنت أحطهم كلهم، أحاول إني ما يناموا، كنت أعطيهم كثير شراب سعلة وهيك مشان ما يحسوا على شيء يعني بدهم يضلوا مع أبوهم. إني أنا ضليت أنا وزوجتي 8 سنين ما إجانا أولاد. بعد 8 سنين ضلينا صابرين لبين ما أذن رب العالمين إني نرزق بحمودة. يعني هيك إني إلهم ترتيبة خاصة. لا والله نخاف من شيء. لا ما بخاف، أنا هون معي عيلتي. هذا الموت ما بيبعد عنك إلا إذا واجهته وش بوش، وأنا جيت لهون مشان واجهه. حبواجهه هيك. هلأ الموت خاف ما بقى يقرب علي. أنا المهم أمن إذا بدي موت أنا موت مع أمي ومع أبوي ومع أخواتي بالأخص. إذا بدي أمن موت مع هالخمسة.